अस्सलामुअलैकुम सामीन। 5 रमज़ानुल मुबारक और 6 मार्च है। आज की ख़बरों की शुरुआत कारी मोहम्मद जावेद बुधूपुरी की नमाज तरावीह की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। इससे पहले 1 मिनट के लिए आपकी खिदमत में ऐसी तिलावत पेश करना चाहूँगा जिस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत भेजी है। हाल ही में अजीज़ी मौलवी मोहम्मद शारिक सल्लल्लाहु मिफ्ताही ने दिल्ली का सफ़र किया था। वहाँ की एक मस्जिद से ये तिलावत रिकॉर्ड की गई है। ये सुनना आप, और इसके बाद फिर कारी जावेद साहब की तिलावत। قالوا انا بقبل العالمين قبل موسى وهارون قال امنتم له لكم رزقنا لكم ملوك الذي لكم موسى لكم تعلمون لا وقتنا ايديكم وارجلكم من خلاف وسنوا لسنكم من قالوا النار من ابنا نقدم وتنقم من الان امنا بيت ربنا لما جئتنا ربنا فلنا ثم توفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون تذر موسى وقومه ليفسدوا في الارض قال سنقتل ابناءه ونستعين نسابنا فوقهم قائلون. قال موسى لقوم استعينوا بالله واصبروا ان الارض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبه للمتقين. قالوا اوذنا من قليل من تعدنا من بعد ما جئتنا قال عسى ربكم يهلك عدوكم ويستخلفكم في الارض فانظروا كيف تعملون ولقد اخذنا على فرعون مسنين ونسخ من عنهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه تسمية يطير بموسى مع الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. وإلى عاد أخاهم هدى قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أفعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة
وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون الله أكبر.